عليكم. اليوم غنبداو في المقدمه ديال الجرافسات. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غنهضر على الجرافسات، واحد لانتروديكسيون، من بعد ديفينيسيون و دي زيكزامبل ان شاء الله. اكزامبل غير صغير، ماشي شي حاجه مهم، هو نفهمو باش نفهمو لا باز ديال الجرافسات. Donc, introduction. La création d'une machine automatisée nécessite un dialogue entre le client qui définit le cahier de charge, qui contient les besoins et les conditions de fonctionnement de la machine, et le constructeur qui propose des solutions. Donc, كما كنعرفوا بأن machine automatisée خاصها واحد dialogue entre le client ou le constructeur. Donc, كما الماشين automatisée، الكليون كيجي عنده واحد الماشين وبغا يدير لها بغا اوتوماتيزيها، غيجيب غير كاية شارج، والكونستركتور هو اللي خاصو يلقى ليه الحل. دونك المشاكل اللي يواجهونا اللي تواجهوا الناس باش يخرجوا الجرافسات، هو ان سو ديالوغ ني با توجور فاسيل. لو كليون ne possède peut-être pas la technique lui permettant de définir correctement son problème. يعني الكليون ما كيكونش عارف لا تكنيك باش يوصف لنا المشكل اللي عنده. هذه من جهة أخرى، la langage courant ne permet pas de lever toutes les ambiguïtés liées au fonctionnement de la machine. يعني اللغة الكورون، اللغة العادية، ما يمكنش توصف لنا المشاكل اللي كيكونوا في لا ماشين. يعني سيرتو سي دي زاكسيون دوفون سو ديرولو سيمولطانيمون، يعني الا كانوا دي زاكسيون كيدوروا في نفس الوقت، لا لونغاج كتكون شويه صعيبه. دونك هادشي علاش l'agence pour le développement de la production appliquée à l'industrie اللي كنرمزو لها ب ADEPA صوبت لينا الجرافسات باش تسهل علينا هادشي كامل، تحيدو تقريبا نقص منه ولا تحيدو كاع بمره. دونك شنو هو الجرافسات؟ لو جرافسات graphe GRA graphe fonctionnel de commande des étapes et des transitions. مزيان. دونك graph7 هو graphe fonctionnel de commande des étapes et des transitions. Il est utile de représentation graphique d'un cahier des charges. تا هو كنديرو représentation graphique ديال cahier de charge. دونك لوغانيغرام، قلنا لوغانيغرام كنقراو دي كاي شارج، كنحاولوا على شكل لوغانيغرام ونقدم لوغانيغرام بانه ساهل عليا القرايه ديال كاي شارج. لوغانيغرام ندوز ندير الجرافسات ديالي، اولا ندوز ديريكت من الكاي شارج للجرافسات. دونك الجرافسات il a été proposé par l'ADEPA اللي قلنا قبيله في 1977 نورماليزي و 1982 par الNF C03 190. دونك هذا النورماليزاسيون ديالو، يعني العالم كامل كيكون عارف القوانين وعارف لو ريغلومون ديال الجرافسات. يعني فين ما مشيتي الجرافسات كيكون هو ندوزو دابا لواحد لي باز، لا باز ديال الجرافسات. دونك لو جرافسات est une représentation alternée كما قلنا. الجرافسات graphe fonctionnel d'étape transition، donc étape et transition. Donc remarque, une seule transition doit séparer deux étapes. شنو هي هاد étape وشنو هي هاد transition؟ دونك نعتبروا عندنا هاد الشكل، هذا هو الشكل ديال الجرافسات. بدي هذا غير بارتي منه. دونك هاد الكاري بحال هكايا ليطاب كنرمزو ليه ليطاب، كيكون لاصقه فيه ليطاب، كتكون لاصقه فيه لاكسيون اللي غيدير. هنا هذا لاكسيون، من بعد هاد الشرطه هادي كتسمى ترانزيسيون، يعني ترانزيسيون من هنا لهنا باش تنقز من هنا لهنا. هادي اللي كتكون حتى الترانزيسيون كتسمى لا ريسيبتيفيتي ديال لا ترانزيسيون. دونك الا تحققت هادي كيكمل الطريق ديالو للجرافسات. دونك une étape correspondant à une situation dans laquelle la variable de sortie conservant leur état. Donc conservant leur état, une transition indique la possibilité d'évolution entre deux étapes successives. يعني كما قلت transition هي اللي كتخلي لنا باش ندوزو من l'étape لl'étape الاخر. À chaque transition est associée une condition logique appelée réceptivité. مزيان. دونك دابا خدينا شويه ديال لي باز، هاد لي مون ليطاب ترانزيسيون ريسيبتيفيتي جرافسات، دونك عرفناهم. غندير واحد ليكزومبل باش نعاود نفهمو مزيان. ناخدو دابا هاد الجرافسات ساهل صغير. دونك كما قلنا هنا ايطاب انيسيال، هادي عاوتاني
دوني واحدة اخرى ليطاب انيسيال كنبداوها ديما بجوج ديال مربعات، مربع داخل فيه مربع كتعني بان ايطاب انيسيال. مزيان، ونبقاو غاديين بشويه بشويه حتى نوليو نفهمو مزيان كاع لي كومبوزون باش كاع الشيما ولا لي ليمون ديال الكرافسيت. دونك كما قلنا مربع داخل مربع هي ليطاب انيسيال، هادي ليزون اورينتي فيغ لو با يعني هاد الخط كحل. قلنا هادي الشرطه اللي كتكون بحال هكايا هي لا ترانزيسيون اللي كتكون فيها هنايا هي لا ريسيبتيفيتي اسوسيي ا لا ترانزيسيون. الترانزيسيون قلنا هي اللي غتخلينا نقزو من هنا لهنا، وما غتخلينا نقزو من هنا لهنا حتى هاد الفونكسيون لوجيك هاد الريسيبتيفيتي تحقق لينا تكون فاغي. من بعد ندوزو نقولو نفترض انها تحققات، داز ليطاب الثانيه قلنا كتكون لاصقه فيه ليطاب كتكون لاصقه فيه واحد لاكسيون اللي غيدير هنا كاينه بوس اكسيون اسوسيي ا اون ايطاب. ديرو مثلا تحققات داز هنايا لهاد لا ترانزيسيون هادي، هنا كاينه بي لا ريسيبتيفيتي بي تحققات ايكال 1 تحققات، دونك غادي يرجع ليزون اورينتي فيغ لو. عاوتاني غيرجع عاوتاني ليطاب انيسيال كيستناك عاوتاني تعطيه الديبار ديالو عاوتاني ويكمل ويبقى هاد لا سيكل كتعاود بحال هكا. دونك هذا غير واحد لي نوسيون دو باز على الكرافسيت، باقي ان شاء الله غنزيد نتعمق فيه مزيان. دونك نتمنى نكون عاونتكم وخديتوا واحد المعلومات شويه المعلومات على الكرافسيت. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.